نفسي افهم ليه في عالم بهالحياة بتحب الظلم، بتحب الأذى، بتحب الإجرام، وما بتتمنى الخير للعرب وللأبرياء. نفسي افهم يا جماعة. أنا عملت فيديو عن سوريا اليوم من بعد ما كمشوا يلي عمل مجزرة التضامن، واللي كانت فضيحة من فضائح يلي صارت من سنين طويلة. في عندي عالم بتقول لي خليك محتواك الرياضي، خليك شو بدك بالسياسة، شو بدك بهالشي. يا زلمة أنا الفيديو يلي بعمله عن سوريا بهالشي قسما بالله بفتخر فيه، بفتخر فيه أكتر من كل الفيديوهات الرياضية اللي بنشرها عندي. قسما بالله بترتاح نفسيتي لما أعمل فيديو عن سوريا وعن فلسطين وعن لبنان وعن أي دولة عربية ضد الظلم، ضد الظلم، ضد الحقد، وضد الإجرام، وضد قتل الأبرياء. مزعوج أعمل unfollow. صفحتي ما بتشرف إلا الشرفاء، إلا الشرفاء. فاكرين الطفل السوري اللي هو بيموت قال سأخبر الله بكل شيء؟